زمان أول قبل 50 عام وقبل وحدتنا تلاقت في وطننا قلوب وتلاقت محبتنا نحن أهل الوطن وإحنا تضاريس نحن صحراء وإحنا جبالها الشمة لفينا منصفة بحرة وواحاتة من رمالة من جبالة ومن كل اتجاهاته قبايل أشنع ترابة وشفنا بسعادتنا بين العادات تتشابه وتجمعنا محبتنا من لا يعرف ماضيه لا يستطيع أن يعيش حاضره ومستقبله لأن عيال هذه الأرض عرفنا من البحر قيمة لآلينا ونعرف وش تقول نجومنا لجمل ليالينا ونتكلم بصوت الريح عن فصول السنين وعن أمانينا ونفهم وش تقول الأرض لأن عيال هذه الأرض فلذة الكبد ونور العين ابتسامته تضيء الدنيا علينا Thank you.
يقولون السماء هي سقف الطموحات، ونحن نقول السماء والأجواء هي البداية فقط. نحن قلب الوطن وجياله الوافين، بنا ينبض وننبض به عزم وامال، وجيل يسلم الرايه الجيل، وعزمنا لازال بهمتنا العظيمه ورؤيه القاده مضافال، ولفانا فال ومرن بالعطا 50، ولا زال الوفا ينبض ولا وحب وطاعه لدولتنا وقادتنا، محبتنا بنا تمضي لـ50 العطاء والحلم، بوحدتنا بنبني بالأمل مستقبل الأجيال.
في داخل كل إنسان محيط عظيم من الإنجازات ينتظر أن يندفع. استعداد الإطلاق، استعداد للعد التنازلي. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. نحن لا ننتظر الأحداث، بل نصنعها. من التاريخ، أجيال صنع التاريخ، وتاريخ الوطن يفخر بأجياله، ونفخر بأننا عياله، ونكبر والوطن يكبر بوحدتنا ورؤيتنا وهمتنا. ولا زال الطموح أكبر، نغير وجهة التاريخ مثل ما بالأمل طرنا من الصحراء إلى المريخ. الوطن هو القلب الذي يسكننا، والروح التي تسري فينا، والحب الذي يجري في عروقنا، والغالي الذي نفديه بنفوسنا.
لسنا دولة في العالم، بل العالم في دولة.